ثم نأتي بعد ذلك إلى الفصل الثاني لهذا الباب. وهذا الفصل الثاني في الحقيقة تصوير جميل بديع للرحلة للمسلم من الجاهلية إلى الإسلام. المسلم يرتحل من عهد جاهلي إلى عهد إسلامي نير مشرق. فهذه الرحلة ماذا تتحمل من الاتجاهات ومن معالم الطريق ومن منيرات السبل ومن الأسس والركائز الإيمانية للإصلاح الاجتماعي للبشرية. فأنت تجد وتعرف بهذا الفصل تلك الركائز الإيمانية التي أنا أعبرها بالركائز الإيمانية التي غيرت مجرى الحياة والتي وجهت البشرية نحو السداد، ودعت كل الإنسانية إلى اتخاذ الموقف الصحيح الإيماني السليم. فيقول المصنف أولا: إن الجاهلية قد ظهرت بعد بعثة النبي صلى الله عليه وسلم بكل قوتها، وجاءت بخيلها ورجلها، وظهرت بقضها وقضيضها، وواجهت بحدها وحديدها، وأتت بكل قوتها وأبهتها وكل عددها وعتادها. جاءت الجاهلية بكل قوة أمام هذه الدعوة الإلهية الربانية المحمدية. فالجاهلية قد استماتت في سبيل الدفاع عن نفسها والذب عن حوزتها، لأنها قائمة على أساس زائغ، وعلى أساس يرد الإسلام، وعلى أساس ينهار ويدمر ويضعف وينتهي ويفنى بظهور الإسلام وبروز نجم الإيمان. فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان أكثر استقامة وأقوى قدما وأكثر صمودا وأشد استقامة أمام هذا التيار الجاهلي، فإنه أعلن إعلانا صريحا لما قال لعمه حينما أتت قريش بكل أنواع المفاوضات: يا عمي، لو وضعت الشمس في يميني والقمر في يساري ما تركت هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك في طلبي. هذه النفسية القوية وهذه القوة الراسخة وهذا العزم الوشيك لمحمد صلى الله عليه وسلم في الحقيقة أفشل هذا الاتجاه الجاهلي الشديد. ففي سبيل الدين الجديد النبي صلى الله عليه وسلم بدأ يجمع القوى الفردية، يجمع الأفراد من أمة عربية قرشية فردا فردا، ينضم إلى لوائه أفراد فرادى وجماعات، لكن لم يكن هناك تيار قوي جارف للنبي صلى الله عليه وسلم أو للرسالة المحمدية في كل العالم العربي في يوم واحد. لم ينشأ هذا التيار، بل كانت فتية من قريش، جماعة قليلة، فتية معدودة وثلة قليلة من أفراد الأمة يجتمع حول النبي صلى الله عليه وسلم، فإنهم يعرفون أن القبول لهذا الدين والانضمام إلى هذا اللواء والانضواء إلى هذا الموكب لمحمد العربي صلى الله عليه وسلم يعني دعوة كل محنة، يعني دعوة كل بلاء. فإنهم قبلوا هذا الدين الإيماني الإسلامي على يد محمد صلى الله عليه وسلم بكل قوة نفسية، وإنما نشأ ذلك لما عرفوا حقيقة الإيمان ولما عرفوا حقيقة الجاهلية، فضاقت عليهم أنفسهم بما رحبت، وضاقت عليهم الحياة الجاهلية بما اتسعت ورحبت،
فإنهم أتوا إلى دين محمد صلى الله عليه وسلم وتحملوا في سبيل ذلك كل البلاء والمحنة وزلزلوا زلزالا عنيفا شديدا. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. سنة الله الجارية. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. هذه سنة الله، وهذا يقع مع كل الأنبياء. إن أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. فإن هؤلاء الصحابة الذين جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ووضعوا أيديهم في يد النبي صلى الله عليه وسلم فإنهم أصبحوا كالتبر المسبوك واللجين الصافي، وخرجوا من كل محنة وبلاء خروج السيف بعد الجلاء. بعد هذه البذرة الإيمانية وهذه القوة المحركة الدافعة في نفوس المؤمنين الجدد، النبي صلى الله عليه وسلم بدأ يربيهم تربية دينية وإيمانية قوية، يغذي أرواحهم بالقرآن، يربي نفوسهم بالإيمان، ويدعوهم إلى عبادة الله سبحانه وتعالى والخضوع والإخبات أمام رب العالمين والشعور الإيماني المرهف والوعي الديني القوي والاستماتة في سبيل الله سبحانه وتعالى وبذل كل غال ورخيص وكل نفس ونفيس في سبيل الله سبحانه وتعالى. فهؤلاء الصحابة لما تربوا على يد النبي صلى الله عليه وسلم فكانت هذه التربية الناجحة عظيمة التأثير بحيث ترك هذا الجيل ما جبل عليه. افهموا هذه النكتة. الأمة العربية التي اجتمعت حول النبي صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة إنها كانت مجبولة على الخوض في المعارك وعلى الاستماتة في سبيل العزة والأنفة والكبرياء والخيلاء. لا يكادون يقبلون أي مذلة صغيرة على حساب أنفسهم، فإنهم يدافعون عن عزتهم بكل ما عندهم ولا يبالون بالغالي والرخيص ولا يبالون بالنفيس. لكنهم لما أمروا من النبي صلى الله عليه وسلم أن لا يرفعوا أيديهم على أحد من المشركين فلم يسجل التاريخ واقعة واحدة أو حادثة واحدة دافع المسلم فيها في مكة عن نفسه بالسيف مع كثرة الدواعي الطبيعية. أي هذا التغيير العظيم الجذري في نفوس هذا الجيل الذي تربى بيد النبي صلى الله عليه وسلم. ثم لما تمت الهجرة إلى المدينة المنورة كيف كان الواقع؟ كيف كان الجمع العظيم بين الصحابة المهاجرين والصحابة الأنصار؟ الأمة العربية بل الأمة القرشية، القبائل القرشية في مكة المكرمة كيف كانت تتناحى وأحيانا على بكر أخينا إذا ما لم نجد إلا أخانا. هذه الأمة كيف تجمعت؟ ثم أهل مكة يجتمعون مع أهل المدينة، شيء غريب جدا في واقع وفي التاريخ الإنساني. الأمة التي رضعت بلبان الموت وبلبان الحروب والمعارك الدامية لأجل أسباب تافهة عصبية وقومية وقبلية. كيف تتحد القوى المختلفة وكيف تتحد الصفوف المتخالفة المتصارعة للأمة العربية حتى أهل مكة يجتمعون مع أهل المدينة ويقع مؤاخاة جليلة التأثير والأثر.
وما حرب بعاث ببعيد من أهل مدينة. الاجتماع بين أهل مكة وأهل المدينة غريب جدا، أغرب جدا، بل يعني الغريب اجتماع أهل يثرب على صف واحد من أهل الخزرج والأوس. الخزرج والأوس كانتا قبيلتين متصارعتين في المدينة المنورة، اجتمعتا ثم لم تجتمع فقط، بل الأمة القرشية مع الأمة المدنية تتحدا. هذا غريب جدا. فهذه الجماعة التي تشكلت بيد النبي صلى الله عليه وسلم من أهل مكة وأهل المدينة إنها كانت نواة للأمة الإسلامية الكبيرة ومادة للإسلام. وهذا التأليف القلبي الاجتماعي العربي كان من فضل الله سبحانه وتعالى على هذه الأمة. ثم افهم أن هذا الإنجاز العظيم قد تحقق بسبب انحلال العقدة الكبرى، لأن العقدة الكبرى انحلت. كيف؟ النبي صلى الله عليه وسلم كان يذهب بالصحابة رضوان الله عليهم أجمعين في المعارك، لقد خاض حوالي 27 غزوة وأرسل أكثر من 100 سرية. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما كان يفعل كل هذا ويعني يرسل الصحابة في هذه المهام وبالبعثات الدعوية والجهادية، فإنه في الحقيقة كان تربية عظيمة من النبي صلى الله عليه وسلم، وقد تحقق كل ذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد حل عقدة الشرك في نفوس البشرية، لأن عقدة الشرك تأتي بالثمار المرة في المجتمعات البشرية، والنبي صلى الله عليه وسلم كان يربي نفوسهم بالتربية الإيمانية. ومجالس النبي صلى الله عليه وسلم تذكي مشاعيل الإيمان ونار الدفاع عن دين الله سبحانه وتعالى والاستماتة في سبيله. فإن الإنسان يتفقه في الدين ويحاسب نفسه ويحرص على العلم ويحرص على الدين، ويعني تتضاءل أمام أعينه كل ملذات الدنيا، ولم يبق نصب عينيه إلا مهمة إرضاء الله سبحانه وتعالى. فهذه العقدة إذا انحلت ينتصر الإسلام على الجاهلية، فإن الإسلام نجح وانتصر على الجاهلية في هذه المعركة الأولى، لأن القوى الفردية اجتمعت عند النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الجماعات المختلفة والقبائل المختلفة بتربية النبي صلى الله عليه وسلم الرشيدة الناجحة. فإنه لما نزل تحريم الخمر فالكؤوس المتدفقة على راحات، فحال أمر الله بينها وبين الشفاه المتلمضة والأكباد المتقدة، فكسرت دنان الخمر وسالت في سكك المدينة. هل يستطيع أي قانون إنساني أو أي محاولة خلقية اجتماعية في العالم المعاصر أن يغير اتجاه الناس أو هذه العادة البسيطة بأن الإنسان اليوم إذا أدمن بالخمر فهل يغير بأي خطبة دينية أو بأي دعوة إصلاحية اجتماعية أو بأي قانون قوي شديد؟ هل يمكن هذا؟ لا يمكن. لماذا؟ لأن العقدة الكبرى إذا لم تنحل فإن هذه الأمراض لا تذهب ولا تنتهي. فإن هؤلاء الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين لقد خرج حظ نفوسهم من أنفسهم وأصبحوا في الدنيا رجال الآخرة وفي اليوم رجال الغد. لا تجزعهم مصيبة ولا تبطرهم نعمة ولا يشغلهم فقر، لا يبالون بأي شيء، فإنهم يقومون على الحق ويموتون على الدين.
فهذا الانقلاب الغريب بل أغرب الانقلاب في تاريخ البشرية لقد حدث بيد النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الانقلاب الذي كان غريبا في كل شيء وفي كل وجه، كان غريبا في سعته وشموله، وكان غريبا في عمقه وفي غوره، وكان عميقا، وكان غريبا، وكان يعني عجيبا في سرعته وفي كل الاتجاه وفي كل الوجه وفي كل الحال. هذا الانقلاب الذي أحدثه النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن انقلابا طارئا، أو لم يكن انقلابا مؤقتا كما تحدث الثورات والانقلابات في الدنيا. فإن الثورات في العالم المعاصر نلاحظها وفي العالم القديم إنها تكون ردة فعل على بعض المصائب وعلى بعض الكوارث، وإنها تكون نتيجة للقضايا الإنسانية. لكن الانقلاب العظيم الجليل الذي أحدثه محمد صلى الله عليه وسلم كان انقلابا أساسيا جذريا، كان انقلابا فكريا نظريا عمليا تطبيقيا سياسيا وشرعيا، انقلاب غير الإنسان وقلب العالم رأسا على عقبه، انقلاب غيرت العقول والميول، غيرت الأخلاق والموازين والمعايير القيمية والخلقية للإنسان، غيرت الحوادث وغيرت الاتجاهات للبشرية، وأحدث مجتمعات جديدة. لقد كان تأثير الإيمان الصحيح على الإنسان من كل الوجوه في الأخلاق والميول. الإنسان الذي كان يعتقد عن الله سبحانه وتعالى وعن الرب والخالق بأنه رب بنى بنيانا وتنازل عنه وذهب، كما يعني تقول لأحد من تلاميذ التاريخ: من بنى هذا القصر العظيم فإنه يسمي ملكا من الملوك الأقدمين من غير أن يخافه أو يهابه أو يخضع له أو يتأثر بهيبته في نفسه لأنه ذهب ومات. كذلك كان الإنسان في فكره عن الرب وعن الخالق. فإن الإيمان إذا رأيت حقيقته وفلسفته وتعريفه في الفلسفة اليونانية فماذا ترى؟ ترى أن التعريف بالله سبحانه وتعالى وواجب الوجود بالسلوب، يسلبون الأمور من الإله ويعرفون الله بذلك. إن الله لا يأكل، لا يشرب، لا يجلس، ليس له جسم، ليس له جثة، ليس له مظهر، لا هيولة ولا حيز. هذا التعريف بالسلوب لواجب الوجود لا يحدث في نفس الإنسان تأثرا كبيرا بهذا الخالق وانجذابا مغناطيسيا إلى هذا الرب العظيم. فإن الإيمان الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم هو الذي يعرف الله. فهذه هي حقيقة الإسلام وحقيقة الدين، بأن الله سبحانه وتعالى يعرف نفسه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. السلب أو النفي المجمل والإثبات المطول المطنب الطويل. الله سبحانه وتعالى له صفات وأسماء حسنى كثيرة يعرف الله سبحانه وتعالى بها ولله المثل الأعلى، والنفي عن التشبيه والتمثيل وكذلك تعطيل صفات الله. فهذا الإيمان يتغلغل في أحشاء النفس وتسرب إلى جميع العروق والمشاعر، فإن هذا هو الإيمان الكامل العظيم العميق الذي أحدث هذا الانقلاب والذي غير الأخلاق والميول للبشرية والإنسانية. ثم هذا الإيمان ينشئ ضميرا حيا مرهفا في الإنسان، فيكون ويحدث وخز الضمير في اتجاهات الإنسان وفي أعمال الإنسان. ترى أن أقوى وازع عرفه تاريخ الأخلاق وعلم النفس عن الزلات الخلقية والسقطات البشرية
كان نتيجة هذا الإيمان الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. فالإنسان إذا وجد هذا الضمير الحي في نفسه فإنه يتنكب ويبتعد ويتجنب عن كل الزلات الخلقية ورذائل الأخلاق والأعمال، ولا يحتاج إلى قانون رادع، سواء كان القانون أو عصا القانون على رأسه أو لم يكن، هو يكون متجها نحو السداد والرشاد ومستقيما على جادة الحق، وإنه يعرض نفسه للهلاك والمصيبة نتيجة هذا الإيمان لحفاظ على إيمانه. فأنتم تعرفون قصة ماعز بن مالك الأسلمي رضي الله عنه لما صدرت منه الخطيئة، فكيف عرض نفسه للهلاك أمام النبي صلى الله عليه وسلم، قدم نفسه لكل جزاء وعاقبة على هذه الرذيلة من الزنا، والنبي صلى الله عليه وسلم أراد أن يرده وإنه يصرف نظره ووجهه عنه، لكنه يأتي من كل وجه ويطلب الحكم له حتى نفذ الحكم، وهو حكم الموت. هل من قانون بنفسه يستطيع أن يفعل هذا؟ إذا لم يكن الضمير الحي فالإنسان يجد المنافذ الخفية للانسلال من القوانين. وكذلك قصة المرأة الغامدية رضي الله تعالى عنها معروفة، فإنها جاءت بالحمل، النبي صلى الله عليه وسلم يرده، ثم تجيء بالابن والنبي صلى الله عليه وسلم يرده، ثم تأتي بالابن وهو يأكل الخبز. المدة الأيام التي مضت هي شهور بل سنوات على هذه الواقعة التي وقعت وصدرت منه الخطيئة، لكن الضمير كيف يكون حيا وكم يكون قويا حتى يدفعه إلى أن تأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم وتتحمل العاقبة على هذه الخطيئة حتى رجمت وماتت. فلما جاء خالد بن الوليد رضي الله عنه وسبها بسبب بعض القطرات للدم وقعت عليه، فإن النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال؟ مهلا يا خالد، فوالذي نفسي بيده لقد تابت توبة لو تابها صاحب مكس لغفر له. فإن نتيجة هذا الإيمان الثبات أمام المطامع والشهوات. الإنسان يطمع للمال، الإنسان يرغب في ملذات الدنيا وفي شهوات نفسية جنسية ومالية، فإن هذا الإيمان الذي أحدثه النبي صلى الله عليه وسلم وأتى به وربى الصحابة عليه، هذا هو الإيمان الذي يمنع الإنسان من إشباع المطاعم والشهوات. قصة عامر بن عبد قيس معلومة لديكم. لما هبط المسلمون المدائن وجمعوا الأقباض، أقبل رجل بحق الوعاء المغطى الذي كان فيه تاج كسرى وخزائن كسرى، فجاء بهذا إلى صاحب الأقباض، إلى الذي يجمع الغنائم، فإنهم رأوا أن هذا الشيء الذي أتي إليهم كان شيئا عظيما جدا له قيمة كبيرة وثمن غال جدا. من هذا الرجل الذي جاء به ولم يخن به؟ نحن نرى اليوم بأن الإنسان يبيع دينه وضميره ونفسه لأجل مال رخيص ودراهم معدودة. هذا الرجل يأتي بما يساوي كل مال الغنائم الأخرى، فإنه يأتي ويضع ويكون لا ملتثما بلثامه على وجهه كي لا يعرف، للحفاظ على نيته الصادقة، فإنه أرسل وراءه من هذا الرجل الذي فعل هذا العمل، فإذا هو عامر بن عبد قيس رضي الله عنه. الأمة العربية كانت عندهم الأنفة وكبر النفس، فالإيمان بالله سبحانه وتعالى ربى هذه النفسية في صالحها، فإن هذه الأنفة وكبر النفس
في الأمة المؤمنة الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين، وفي الرجل المؤمن من الصحابة، كان مؤثرا في الإنكار على كل القوى سوى الله سبحانه وتعالى. الأنفة قويت في نفوس المؤمنين، لكن في مضادة القوى البشرية، في مضادة الكبرياء للجبارين في الأرض، أو الانقياد لحبر من الأحبار، أو الانقياد لرئيس ديني أو دنيوي حتى يعطى حق التشريع له. هذه الأنفة قامت ضد هذه النفسية الضعيفة المريضة في المجتمعات، من تقديس الأفراد ومن تأليه الأحبار والرهبان. فالمؤمن بسبب إيمانه هذا لا يستطيع أن يقبل قوة أحد فوق قوة الله إلى حد التأليه والتقديس. فإن من آثار الإيمان الاستهانة بالزخارف والمظاهر الجوفاء. المؤمن بسبب هذا الإيمان، وإن كان في فقر، وإن كان في شقاء دنيوي ظاهري مادي، لكنه بسبب هذا الإيمان وبقوة هذا الدين يقاوم ويواجه كل الأقوياء وكل الأغنياء والأثرياء بكل صمود وقوة وبلا تأثر وبلا تمحل. انظروا إلى ربعي بن عامر رضي الله عنه، كيف يدخل في بلاط رستم، وكيف تكون هيئته رثة، وكيف تكون حالته يعني ضعيفة من الفقر، فإنه يرى أمام أعينه الأبهة والفخفقة والقوة والثراء والغنى والمال والخدم والحشم والذهب والفضة والكراسي والسرر، يعني ما تتصوره في قصر عظيم جدا. يرى هذا الرجل بعيني ما لم يره في السابق من الأبهة الدنيوية والفخفقة الظاهرة، لكنه كيف يتعامل وكيف يدخل وأي قوة إيمانية في نفسه. فإنه لما يخاطب من الخدم ومن الحراس بأن يضع سلاحه فيقول: إني لم آتكم وإنما جئتكم حين دعوتموني، فإن تركتموني هكذا وإلا رجعت. فيقول رستم: ائذنوا له، أدخلوه. فإنه يدخل ويتوكى على رمحه فوق النمارق فخرق عامتها، فيدخل كأنه يأخذ عصا بالرمح ويتكي عليه حتى يخرق عامة النمارق. فإنهم يقولون: ماذا جاء بكم؟ بأي شيء جئت؟ فإنه يجيب جوابا عظيما: الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. ثم تظهر الشجاعة النادرة والاستهانة بالحياة نتيجة هذا الإيمان العظيم العميق. الإيمان بالآخرة أحدث في قلوب المسلمين شجاعة خارقة للعادة. أي شجاعة؟ يمكن أنك لا تتصور في خيالك هذه الشجاعة والحنين إلى الشهادة والاستماتة في سبيل الله والاستهانة للحياة، كأن الآخرة أمام أعينهم. انظروا إلى أنس بن النضر رضي الله عنه يوم أحد، فإنه يقول لسعد بن معاذ رضي الله عنه: الجنة ورب الكعبة إني أجد ريحها من دون أحد. هؤلاء الناس لما كانوا يعيشون في الدنيا أو في ساحات الوغى فإنهم يرون أنهم في الآخرة، فإنهم يرون أنهم يدخلون الجنة بعد برهة من الزمن أو بعد دقائق قليلة، ينتظرون الدخول في الجنة ويحنون ويشتاقون إلى الجنة وإلى الشهادة في سبيل الله. هذا هو عمير بن
حمام رضي الله عنه الأنصاري، فإنه يقول لما سمع عن الجنة بأن عرضها عرض السماوات والأرض فقال بخ بخ. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما يحملك على قولك بخ بخ؟ فقال إني أريد أن أكون من أهل الجنة. فإنه لما ذهب للدخول في ميدان والدخول في ساحة الوغى وفي صفوف المعركة، فإنه بدأ يأكل بعض التمرات للتقوي، فقال لئن أنا حييت حتى آكل تمراتي هذه إنها لحياة طويلة، ويخوض الصفوف بعد نثر هذه التمور حتى يستشهد في سبيل الله. كم قصص من الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين ذكر المصنف هنا بعضا منها. قصة عمرو بن الجموح رضي الله عنه الذي كان أعرج، لكنه مع عرجته يريد أن يدخل الجنة بالشهادة في سبيل الله، وإنه يقول أنا أريد وأرجو أن أستشهد فأطأ بعرجتي هذه في الجنة، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يأذن له ويطلب من بنيه بأن يأذنوا له حتى يدخل في غزوة أحد ويموت شهيدا في سبيل الله. رجل أعرابي لما أوتي بعض الغنائم فإنه يقول يا محمد ما جئت لأجل هذه الغنائم، اتبعتك لكي أرمى ها هنا، أنا جئتك لكي أستشهد في سبيل الله فأموت فأدخل الجنة. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول إن تصدق الله ليصدقك، ثم نهض وقاتل في سبيل الله حتى قتل. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما عرف أنه قتل فقال صدق الله فصدقه. فهذا الإيمان أيضا أحدث سفرا من الأنانية إلى العبودية. في طرف واحد أنت ترى الأنفة وكبر النفس، لكن أمام مطامع الدنيا وأمام كبرياء الكبراء من أهل الدنيا. وفي طرف آخر ترى العبودية والانقياد التام والخضوع والاستكانة أمام الله سبحانه وتعالى من الذين يحسبون لأنفسهم كل الحساب ويصابون بالأنانية والكبرياء. فهذا الإيمان العميق الذي يحدث انقلابا جذريا عظيما في نفوس المؤمنين، فإن هؤلاء الذين لا ينخرطون في أي سلك ولا يتحدون في أي صف ولا ينضمون إلى أي لواء ولا يجتمعون تحت راية من الأمة العربية، بدأت تجتمع حول النبي صلى الله عليه وسلم تحت راية عبودية الله سبحانه وتعالى، وتستسلم للحكم الإلهي استسلاما تاما، وتنقاد للنبي صلى الله عليه وسلم وشريعته انقيادا تاما وكاملا، وتتنازل عن كل الأهواء والأنانية النفسية والكبرياء الذاتية. الإنسان ينسى نفسه ولا يذكر إلا الله سبحانه وتعالى. ما حكم الله في ذلك؟ ما أمر الله في ذلك؟ فإنهم عرفوا معنى الإسلام بأنه الاستسلام والانقياد والخضوع والاستكانة والإخبات، وفهموا هذا المعنى للإسلام فهما صحيحا، وخرجوا من حياة إلى حياة، ومن مملكة إلى مملكة، ومن حكم إلى حكم، أو من فوضوية إلى سلطة، ومن حرب إلى استسلام وخضوع، ومن الأنانية إلى العبودية، ودخلوا في الإسلام كافة، بحيث فقدوا حظوظ النفس ولم يعرفوا إلا حظ الدين وطلب الإيمان منهم. هذا هو فضالة ابن عمير ابن الملوح رضي الله عنه، يهم قتل النبي صلى الله عليه وسلم وهو يطوف بالكعبة والنبي صلى الله عليه وسلم معه. فالنبي صلى الله عليه وسلم يأتي إليه ويقول ماذا كنت تحدث به نفسك؟ فيقول لا شيء، كنت أذكر الله. فيضع النبي صلى الله عليه وسلم يده على صدره حتى ينشأ الإيمان في نفسه. فيقول فضالة فرجعت فصار وجه النبي صلى الله عليه وسلم أحب إلي بعد ذلك بنفس هذه الواقعة،
فإنه يرجع ويقول: أنا رجعت إلى أهلي فمررت بامرأة كنت أتحدث إليها، هي كانت خليلة له، فقالت لما رأت فضال يأتي: هلم إلي نتكلم ونتحادث، هلم إلى الحديث. فإنه يقول: يأبى الله عليك والإسلام. التغيير الذي يحدثه النبي صلى الله عليه وسلم بوضع اليد على الصدر، يعني هذا هو تأثير الإيمان، ينقلب الإنسان تماما. وأنت ترى من المحكمات والبينات في الإلهيات، هذا هو العنوان الأخير لهذا الفصل. يذكر المصنف الأخير: إن الله سبحانه وتعالى قد بين الحق تماما، والنبي صلى الله عليه وسلم أتى بالبديهيات والجليات من المحكمات والبينات الدينية صراحة تماما. والنبي صلى الله عليه وسلم بين الحق كل البيان، وعرف الدين كل التعريف، والصحابة رضوان الله عليهم أجمعين فهموا هذا الدين وهذا الإيمان الذي عرفناه والذي بيناه والذي أحدث هذا الانقلاب والذي أحدث هذا التغيير الجذري في نفوس الناس. هذا الإيمان الذي كان له هذا التأثير على النفوس لقد فقدناه ونسيناه. في يومنا هذا نتكلم عن الإيمان بالأبحاث العقلية وبالأبحاث العقدية الكلامية، نتكلم عن الإيمان بمجرد البحث الكلامي، ولكننا فقدنا هذا الروح للدين، وبدأنا ندخل في الإيمان بهذه الأبحاث الجافة المجردة. فالمصنف هنا يقول بأن العمل الذي تم بيد النبي صلى الله عليه وسلم، لماذا بدأنا بناءه من جديد؟ البناء الذي تم البنيان، فلماذا نبدأ بناءه من الأساس؟ لأن أمر الإيمان وتعريف الإيمان وحقيقة الإيمان قد عرفت من النبي صلى الله عليه وسلم وعرفها الصحابة. لماذا بدأنا أن نخوض في الصحارى والمسافات الطويلة التي قد قطعت بسلفنا السابق؟ فهذه هي المبادئ الإيمانية التي أثرت هذا التأثير العميق على النفوس وغير اتجاه الإنسان تغييرا تاما من الجاهلية إلى الإسلام. لا بد من العودة إلى هذه المبادئ وإلى هذا الفهم العميق الصحيح السليم للإيمان الحي النابض. هذا هو الكلام عن الفصل الثاني. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.